مساء الانوار، مساء الفل والورد والياسمين عليكم كاملات. ان شاء الله يلقاكم هذا ال vlog جديد بصحة جيدة يا رب. vlog متنوع كالعادة، فيه مشتريات، فيه كل حاجة يحبها قلبكم. Alors قعدوا برك branchés حتى la fin de ce vlog تديو افكار باذن الله. كما راكم تشوفوا بديته لكم بجولة للجزائر. الله الله، الجزائر العاصمة، سومة قيمتك عظيمة. Voilà عبد المجيد مسكود. المهم ربي يحفظنا بلادنا أرضا وشعبا وحكومة ورئيسا، إن شاء الله يا رب يعم السلم والسلام والأمان في بلدي الحبيب أمي الثانية وفي سائر بلاد المسلمين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، واللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وانصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، آمين يا رب العالمين. أمموا البنات كامل وندعي لهم الفلسطينيين في هذه المحنة وفي هذه الأيام المباركة، لعل الله يستجيب دعاء المسلمين، آمين. Alors كما راكم تشوفوا هنايا كنت ديتكم معانا l'Alger، كانوا عندنا هكا شغالات بالبزاف لازم نفريوهم. هنا رانا في الفواره، رانا قدام l'hôpital مصطفى. حبيت هكا نفكركم surtout بالنسبة للناس اللي راهم في الغربة يحكمهم هذاك الحنين والشوق الارض الوطن، نقول لهم ان شاء الله تاني تجوزوا رمضان هنا ويقدركم ربي pourquoi pas، وان شاء الله عوده ميمونة لارضكم ووطنكم الحبيب. هكا نمدوا لهم كما يقولوا حنين شوية، نفكروهم بالاماكن تاع بلادنا العزيزة. المهم هنا كنا مولين، كنا كملنا كامل شغالات تاوعنا. Donc هذه هي البنات مع les préparatifs et tout. هذه هي، لازم نتجاراو، رمضان قريب ما قعدلوش البنات. اللي صاموا نقول لهم ربي يتقبل منكم. انا راني هكا نصوم نخطف يامات، mais المهم نهار النص صمت. وبالنسبة للعرضه ان شاء الله راه جايكم vlog بزاف بزاف شباب فيه تشعبينه تاعنا اللي كانت هاد العام في بيتي، عرضت العائلة ديالي، ان شاء الله ينال على اعجابكم. وهنا كنت جبت معايا شوية قضيان، وشوفوا الفطور تاعنا بيتزا carrée، وقالتها ساجو تاع البطحه نخبطك بيتزا carrée تم تقاري. وهنا البنات كما راكم تشوفوا جبت معايا قضيان اللي كان هكا يخصني، درت une liste ودرتها معايا. ديما انا نرفد هذاك le calepin، un petit calepin هكا نحطو في صاكي، كل ما تكون عندي حاجة نشريها ولا نقضيها رايح نعمرو ونروح نجيب كلش، يعني معانا كي نكونوا مشغولين ولا نجيبو معنا كامل القضيان تاعنا في الطريق ولا حتى نلحقوا في الحومه. يعني الحمد لله معمره ب les supérettes ومواد غذائية. Donc جبت كلش كما راكم تشوفوا هنايا واش كان يخصني، ورايحه نحط لكم هنايا كامل المشتريات تاعي ان شاء الله بالاسعار، هكا تدو افكار. انا يعني jamais ما ماشي نقول لكم ما نهتمش بالاسعار، mais لا انا للزوج ديالي زعما نسقسي ولا شحال هادي قبل ما نشرو genre. المهم نرفد انا واش راهو يخصني، نروح la caisse يخلص المسيو، هذه هي. كما يقولوا ان شاء الله ربي يعين الجميع ويحلي الزوالي. Vraiment البنات راهو كلش نار كما راكم تشوفوا، هاد شوية قضيان بقريب 400 الف، قولوا 350. المهم جبت هكا بزاف عفايس كانوا يخصوني، كاين اللي vraiment رايحة نخليهم لرمضان parce que ما قعدلوش à peine 12 يوم ولا، وكاين عفايس bien sûr اللي نستعملهم بصفة يومية. المهم للمهتمات هكا بتنظيم القضيان، بالفرز تاع القضيان مع الاسعار، راهو هاد ال vlog ليك ان شاء الله. ودوك تشوفوا هنا كامل الاسعار اللي كانوا. Alors البنات كما راكم تشوفوا هنايا نشارك معكم قضيان اللي درتو. من بينهم جبت هنا سباغيتي ماما ب 9500، جبت البركة pâtes هنايا ب 8500، جبت الوسام هذا الروز جبت كيلو ب 42500، جبت كاريدو هدايا كاريدو العدس هذا راهو يدير 38000 الكيلو، جبت ريكامار thon كيما راكم تشوفوا طوماط و l'huile ب 30000 للوحدة، 30000 donc وحده فيها 3 ب 10000 للوحدة. جبت مهدي lentilles rouges هدايا اول مرة راح نجرب هذه الماركة يدير 26000. جبت flan chocolat la marque كريمة يدير 8000، وجبت وحده رابحه. Vanille chocolat plutôt يدير 7500. جبت الحلو كسكس هذه الماركة الجديده، donc هذا رمضان ان شاء الله، مفور باليد، مفتول باليد plutôt ومفور، يدير 16000 الكيلو. جبت زوج 32000. وجبت هذا les calmars البنات، thon ب la sauce piquante، راهو يدير تاني 31000، زايد ب 1000 راك على هادوما، فيه normalement حار. نكملوا تاني مع المشتريات. جبت فلوريال، هذه ال sauce maison، جبتها ب 23500. وجبت تاني الملح تاع الشمس ب 3000. جبت اوسكار كافي راهي دير 26000 البنات، هذه على جال الضياف parce que انا نشرب كرابس. وجبت سوسيمي pâtes، voilà هذه تاع الحلزون escargot، la marque سوسيمي، voilà هذه معروفة في الدقيق تاعهم هايل، ب 7500. وجبت مزهر لا زينة ب 7500. Je ne sais pas الحاجة الاخرى اللي مهم، c'est des chocolats هذوك، normalement هادو اللي c'est des chocolats، voilà 14500 في زوج، هادوما صنع جزائري، راني وليت ناكل شوكولا جزائريه. المهم هادو هما المشتريات البنات، حبيت نبارطاجيو معكم قضياني يعني المتواضع، انا ما عنديش يعني قضيان اسبوعي ولا. هنا البنات حبيت نشارك معكم هذا العطر الرائع من فيرساتشي، la gamme فيرساتشي. بالنسبة لمحبات العطور وال cosmétique، على بالي بلي في قناتي كثيرين يعني البنات اللي يحبوا هذا النوع من لقطات ولا بزاف كاينين كيما انا، نموت على ال cosmétique والروايح والعطور، donc كاين بزاف اللي كيما انا. على بالكم بلي قناتي متنوعة وفلوغاتي متنوعه، من شطارة، قضيان، مشتريات، طياب، تحواس، المهم كل ما يتمناه قلبكن وقلبكم راح تلقاوه هنا. شوفوا لي هنايا هاد le parfum تاع فيرساتشي، يعني في الحقيقة حبيت نحط هاد العطر في ال vlog، يعني سبقت، هذا كان هديه الانسانة عزيزه عليا، donc ماشي تاعي هذا العطر، mais بصح ريحته بزاف شابه، قلت لها نبارطاجي. على بالي البنات يموتوا على هذا النوع من النوع من الفقرات في les vlogs. راح المولاتو بصحتها، عطر original من فيرساتشي. وهنا البنات شاركتكم خرجتنا الاونو باب الزوار، كنت ديت اختي وبنت اختي هذا النهار قبل العرضة اللي درتها، وسبحان الله صادفت ليلة النص تاع شعبان، donc جاوباتو عندي وخرجناهم هنا يلعبوا بولينغ. كما راكم تشوفوا هنا فريوله ولا فريال راهي ميته بالسعادة، لعبت فاجت على روحها وعرفت ما شاء الله تلعب البولينغ بطريقة ذكية. شوفوا كيفاش ترمي la boule هذيك بشغل هكا ما على بالهاش، mais والله جابت les points ما شاء الله عليها، شاطرة يعني في القراية وشاطره هنا في اللعب تاني ما شاء الله. ربي يحفظها لاختي وراجلها ويحفظ لكم كامل وليداتكم. شوفوا ما شاء الله عندها ما طيحت هذوك القرعة هذوك. المهم فرحت ما شاء الله، وكما يقولوا مكافأة ليها من عند راجلي، قال لي نعشوهم. donc دوك تشوفوا وين رحنا تعشينا، ماتت بالسعادة الله يبارك. المهم هذا هو le score، كنا ربعة، bien sûr راجلي هو الأول في ال classement، ومن بعد أختي ومن بعد أنا ومن بعد فريال. المهم جوزنا وقيتات شابين. هنا رحنا destination تاعنا الإيغلو، parce que كانوا حابين ياكلوا هكا أكل تركي ولا سوري، راكو تعرفوا la bonne destination لهاد العفايس c'est إيغلو في كارفور المحمديه، City Center. Donc هي demandينا لها menu enfant ولا menu kids، كما يقولوا فيه كلش، chicken crispy، les sauces et tout. المهم ما عندها ماكله، المخلوقه ما تاكلش كامل. اللي قعد درناه لا à emporter ولا take away للدار. قالت لنا كي نجوع سخني لي خالته وناكل. المهم راجلي دار فطيره بال viande hachée، انا درت plat عربي كما راكم تشوفوا، اختي دارت plat شاورما، وراكم تشوفوا هنايا كامل à emporter واش قعد.